انا كنت فرحان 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 فرحان. كتبغي امك؟ اه، بزاف بزاف، مسكين كان واحد الدرجة ما كتصورش في السي هكا، كنبقى كتكلي حدايا كتكلي حدايا. بغيتي نصيفطو، خذو من عندي. ناخذو؟ كي ناخذو؟ انا هبط وصيفطو لك. ديرها، والله تنبلوكيك، راه كنضحكو. ماشي مشكل فقيه، ماشي مشكل. راه كنضحكو. راه شوف، انا بغيتك تولي ملياردير. ها شكرا. عاود النداء ديالك. المحجوب، شحال في عمرك؟ محجوب، 76 سنه، 1979. بلاتي بلاتي بلاتي، ما قلتلكش العام انا. شحال في عمرك؟ 46 سنه، 46 سنه. 46 سنه. فين ساكن؟ ساكن في الدار البيضاء، في وفا. في الدار البيضاء، في الولفه؟ في وفا. الدار البيضاء، الولفه، واخا. واش كدير في الحياه؟ انا مقابل المحل تحت مصبانه ديال الدار ديالنا، عندنا مصبانه. مصبانه ديالكم؟ اه، ديال هو الله يرحمه الدار. بشحال كتصلحوا؟ 10 دراهم، 10 دراهم. مصبانه كاينه في الولفه؟ كاين فرح السلام، فرح السلام. فرح السلام، سميتها؟ مصبانه الريف. لا بغيتي يعطيك adresse. انا بغيت هاد الناس اللي في الدار البيضاء كلهم اللي امونيا كتصيفط. شكرا مونيا اختي. امونيا، نبرعك مونيا، تبارك الله. اختي مونيا، صافي هكا، عافاك يرحمك والدي، باكا والله تا باكا وما بقيت، صافي صافي باكا والله. اما كنحس بخاطري كيضرني. اه، انت كتقول بركة وهي كتصيفط، عا ما تقولش بركه. وخاصني نهرب. هذه راه بنت الزاويه، بنت الدار الكبيره، ما تبقاش تقول لها بركه، راه عا خبز ربي في طبق واد مونيا، تقول لها بركة تزيدك. شو نشوف. ها انت. باك اختي مونيا، باك، حشمتيني مع الناس، حشمتيني والله حشمتيني. غتقول بركة غتنزل عليك شي حاجة اخرى في راسك، صافي. شوف، هذيك الصباني ريف، جي لا بغيتي يجي يعني. اوه، بزاف هادشي، بزاف. امونيا، انت خلينا نهضروا مونيا. باكا باكا باكا. وانت خلينا نهضروا مونيا، راه غنخرج لك من هادشي. وهادشي وبقينا طالع جوج وسقط جامع حوت وهذاك هذا بزاف. بصحتك بصحتك بصحتك، تستاهل كل خير، مالك؟ الله شوف. يبارك فيك السي فقيه. طلعتي عاد تزوج، هي جاتك 100000 ريال، 5000 درهم، شكون بحالك؟ بارك الله فيك. ايوا قول الحمد لله. الحمد لله، شكرا. رزق شكرا وصحة. ربي وشكرا موني وشكرا كاع الناس، ولكن ما تبقاش تصيفطوا ليا، صافي باك باك، عافاك باك. ايوا بركه، انت كتقلب على شي حاجة اخرى انت. لا، بزاف هادشي، انا كيضرني خاطري. الطوموبيلات، المصيبة الكحله غيخرج في هذا النهار. شوف، اسمعني نقول لك، قول لي، المحجوب، 46 عام، ساكن في كازا في الولفه، ياك؟ فرح السلام. خدام في مصبانه، ياك؟ اه، خدام السلام. قول لي، انت ما عمرك ما تزوجتي؟ وكنت غنتزوج، كنت كان والد رحمه يجوزني وحده عائله، قالت لي واد ما تزوجوش، خليها اخي جالس حدايا، صافي تما بقيت قلت بلاش، خليني نبقى جالس حدا والدي مسكينه وننسى. ما شاء الله. وانت مرضي؟ بزاف. انا ديما الصباح بوس يد والدي، قالت تقول الله يدعك الله يدعك الله يدعك الله يدعك الله يدعك الله يدعك، كل صباح كل صباح مسكينه، وتنعس عاوتاني الله يضيعك الله يضيعك. شا بزاف بزاف ديال الهضرة، بزاف ديال الهضرة. الله الله الله، سعداتك والله، منور تبارك الله. كنعس كنس فرحان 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 فرحان. كتبغي امك؟ اه، بزاف بزاف، مسكين كنبغي واحد الدرجة ما كتصورش في السي فقيه. هكا كنبقى كتكي حدايا كتكي حدايا حتى كيجي النعاس وتنعس. كيفاش؟ كنبقى حداها جالس، هي ناعس، كنبقى جالس حداها حاط يدي هنا ولا هنا، وكنبقى معاها حتى كتنعس، حتى كتقول لي انا راضي عليك محجوب، حتى هو مرضي محجوب. واحد كنمشي نعس يا وحده 12، 11، جوج، كلشي. قول لي دابا انتم شحال ديال الخوت؟ انا عندي خويا. كبير ساكن معانا ووالده وخوت اخرين مجوجين. انت دابا هو اللي بقيتي معاها؟ انا هو الصغير. الله الله الله، انت هو اخر العنقود. قالت هو خليه ما تزوجوش، خليه حدايا، هذا خليه حدايا ما تزوجوش. واش دير؟ صافي حنا بقينا جالس حداها مسكينه. بقيت يا خويا ديك انت غتجي بغيتي ندوزوك خويا. دوزوا لي نهضر معاه. خويا قلب وجهه ما بغاش. لا خليه بخاطر، ما بغاش يبان ما يبانش عادي. كيبغيش خويا يدخل شي كيقول لي دخل هضر مع الناس، تستق شوية، تشق محجوب. مزيان مزيان، بخوك بغى لك الخير، برافو. شوف، كنتعصب. خاصك تندمج مزيان، راه خوك بغى لك الخير مزيان. وراه هادشي دخلت انا درت لك دابا abonné. غنبقى كل مرة ياك ديما كتفرج فيا. ديما كنتفرج، ديما كنبقى نشوفك كطلع الناس. انا درت لك abonné، ما غنكونوا في ال live مرة مرة بحال هكا في هذا الوقيته نطلعكم نبقاو نهضروا انا وياك. صافي بقاو مجمعين هكا، نبقاو نجمعوا بحال هكا ونضحكوا. صافي. هاد المراة اللي باغا تتزوج بها شحال خص يكون في عمرها؟ ياخذوا الناس كبار، صغار منا، خص يكون صغار مني وصافي يمشي. ما بين وبين تقريبا. اما كانت شكون هدا شي 30 حتى 46 قد. من 30 36 36، حيت قال لك دريه الصغار بحال دابا الا كان شي واحد كبير وخدا دريه صغير كيكون هي كتبغي دير شي حوايج حتى كتكون دايرهم قبل، وهي يلاه كتبغي ديرهم انت كتكون déjà دايرهم شوية، كيطا شوية احتكاك ومشاكل. اما خودا صغار منك شوية. اقسم بالله اللي كنحلفها بالله الا سعدات اللي غدي هذا الراجل. كتقول لي انت كتقول لي انت ماضي غتبقى تدور حدايا حتى غتجيك شي ماضيه اكثر منك. الله الله. واش هاد السفقي؟ والله اخويا اقسم بالله الى هادي اللي غادي تاخذك سعداتها بيك وسعداتك بها. انت راه فيها. اجي نقول لك باش المحجوب مثلا الى لقيتي دابا بنت الناس شكرا بينيتوس الله شكرا شكرا. بينيتوس نهار اللي فات. بيتيتوس. وبينيتوس، ها بيتيتوس. بينيتوس شكرا بينيتوس. واش سميه هذه؟ خاص كاع خسرتي لي سميتو راه غيتقلق. هي بينيتوس. بينيتوس. بغيت تخرج فيا. عاب شوية على كتخرجي. بينيتوس. شوف اسمع، انت دابا هاد المراة اللي غتزوج بها كيفاش غتعامل معاها؟ اشرح لي كيفاش غتعامل معاها. عندي اميره في الدار. بحال اشرح لي. دير خاطرها، نترافيها، ما نحقاش، لا كان دارت شي حاجة بحال المشاكل هكا ماشي نجي حدا عائلتها بقى تعاير فيها، تبقى تقول ديك الدور فيها حدا الناس. لا جات ما دارت داك شي حاجة وما عجباتكش جرى بغيتي بنت الناس ما ديما عجبتنيش. الادب ماشي تبقى ما تحقاها، تبقى تقول اجي طيبي اجي صبني اجي ديري كلشي نعاونها. ماشي انت اش ما نقولك، ماشي تبقى تحقى عليها وتكون تقدي على ديك رجوله قوة في الدار وتخرج الناس يحقوك وتبان حداهم ضعيف وتطلع الدار تبان قوي. ديك اللعبة انا رجوله، ديك اللعبة كيقول لك السي السيد لا ما ديما طبطب عليها، ماشي طبطب عليها شي خاصة، ماشي تبقى تحقى عليها ديما تلعب فيها رجوله. الناس كيصحابو رجوله هي ديك اللعبة دي هادي اجينا سي هنا اجينا سي هنا، هذيك زعما رجوله تحقى عليها، ماشي هكا. هما دينا خطا. الرسول صلى الله عليه وسلم قال لك الصوص نساء خيار. الله الله الله. وانت تبارك الله راجل فني تبارك الله. وحق الله اخويا الى راجل ما شاء الله. لا كان كيقول هو يرحمه، كيقول كان الرسول صلى الله عليه وسلم يعين اهله، يعين اهله. الله الله صلى الله عليه وسلم. كان كيعاود واحد كيكون الرسول صلى الله عليه وسلم كيجالس كيمشي كيدير يديه ورجليه وكيطلع ماتو امنا خديجة رضي الله عنها كيلعب معاها، كيلعبها. ما كاينش كيقول اجي دي هادي دي هادي دي هادي، حقا تحقا على الناس، تحقا عما حشومه. كيما عاملتي ماتك، كيما عاملتي بغيتي راجل اختك يعاملها، عاملتها ماتك باش راجل اختك يعامل ماتك كيما بغيتي. فهمتي ما نقولك؟ اسمح لي، راه ما كنعرفش نوصل الموضوع الهضره، ولكن الله، انت تبارك الله راه عالم من العلماء. عارف. الله الله، مشى لي ال réseau. والمحجوب. انت مشيتي. واش خوك دايز ولا؟ قلت لك مشى هي réseau ماشي. قلت لك انسان يعامل مع مرته عامله معاملة مناسبه. هادشي كاين السي فقيه، الله يجيبنا شي بنت الناس صافي. واخا هاد البنت الناس اللي باغا تزوج بها كي بغيتي المواصفات؟ المواصفات ديال السكان. انت مونيا برعاتك اسيدي. باك هي صافي، باك الله يخلف صافي. شكرا والله، باك اختي باك. دابا واقيلا غتوصلوا المليون. لا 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 لا، باك عيا، انا خدام صبانا، كيخلصوني الدار، كيخلصوني، ما نقولش كاين ما عنديش فلوس. بحال كيخلصوك؟ كيعطيوني فلوس، كيعطيوني، كيناخذ انا الاجر ديالي، كيعطيني الدار، خويا كيخلصني، ماشي زعما خصوص شي حاجة ولا ما عنديش، عندنا فلوس الحمد لله، عندنا مصبانه، الدار عندنا الدار فوق. ولكن هاد الناس راه ما كيسيق هاك. شكرا. حيت ما كنبغيش نستغل بنادم يصيفط ليا حشومه، بحال كيحس. هاد الناس ماشي استغلال، هاد الناس حبوك. الله يحبهم حتى هما. هاد الناس ماشي حماق ولا مسطين، واخا كاع تبغي تستغلهم ما غيتستغلوش. كنحس بحال شي واحد صاتي شي حاجة بحال كنستغلو لك. لا لا. نستغلو يصيفط ليا، ما بغيتش. هاد الناس كيدعموك دعم محبة. هاد الناس واخا تبغي تستغلهم ما تقدرش. الناس تبارك الله واعيين وقاريين وفاهمين، ما يتستغلوش. الله يساعدهم صافي، هادشي اللي كاين. هاد الناس دخلتي لهم لخاطرهم بالطبيعة. وانا شنو نقول واحد القضية، دخلتي لهم لقلبهم بلا ما تستأذن، بلا ما تدق الباب دخلتي، تلقيناك وسط قلبنا. الله يكبر بك. ما كاينش تدخل الشاشة، تدخل من الباب قاصد ديك. وانت دخلتي بلا ما تدق. واش غدير؟ شكرا.